صافي نسرحوها. السلام عليكم، ça va؟ اخباركم؟ كلشي بخير؟ معكم غيتا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم شوية مغاير. عندي عراضه ديال واحد الناس عزازين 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 بزاف عليا. هنا كانوا عيطوا ليا، صراحة الله كنت déjà خدامه، mais حاولت ندوز نتقضى vite fait داكشي اللي خاصني. donc مشيت، حاولت ناخذ شي حاجة ديال الشوا، حيت قلت نقاد شي حاجة ديال الشوا الا جيتي شي سهلة خفيفة ظريفه، ما غاديش فيها تماره بزاف. هنا صافي تقديت، خديت داكشي كامل، خديت حتى باش ندير les desserts parce que زعما العرض فيها ال week-end. هنا حاولت نوريكم هذاك la glace اللي لقيت، c'est la première fois اللي كنجربو la glace ديال املو. الصراحة واعر واعر بزاف. الناس اللي كيلقاوه في les grandes surfaces ولا عند مالين الهري ولا شي حاجه، غير خذوهم، بنين بزاف. عرفتي بوحديتو خديت انا جوج ديال les boîtes ديال la glace، درت معاهم نص لتر ديال الحليب يكون بارد، وخلطوا كلشي كلشي مزيان مزيان مزيان. ما تحتاجو تزيدوا لا arôme، ما تحتاجو تزيدوا مع حتى شي حاجه. هذاك ال sachet ديال glace ديال املو احسن حاجة والله العظيم. عرفتي واحد البنه طالعه فيه راه ما يمكنش. donc هنا انا شنو حاولت ندير؟ une fois دخلت من الخدمة حاولت نرد كل حاجة لبلاصتها، داكشي اللي تقديتو، وبديت ب les desserts هما الاولى، حيت راكم عارفين les desserts هما اللي كياخذوا الوقت باش يوجدوا. هنا بديت ب la glace هو الاول باش انه يشد راسو العشاء. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه تبارك الله جوج ديال les sachets عطاو زعما quantité كبيره. هاد البواطه هادي اللي عندي راها العلو ديالها كبير، وكيف ما كتشوفوا القوام ديالو كيكون ثقيل. صافي هنا باش ما يلصقش ليا في البواطه ديروا واحد الميكا وصافي، خويو la glace ديالكم كامل. اللي بغى يزيد فيه Oreo ممكن زيدوا فيه، هذاك المهم كوكيز ولا شي حاجة زيدوا فيه، ولكن انا خليته بحال هكاك طبيعي، غير ديك le goût ديال املو، عرفتي فيه الطريفات ديال اللوز. المهم صراحة بنين، غير لقيتوه جربوه. صافي غطيت البواطه درتها في ال congélateur. دزت هنا باش نقاد تيراميسو. تيراميسو راه اسهل حاجة كنقدر نوجدها دغيا vite fait. هنا حيت غادي ندير جوج لاطات كبارين، donc خديت هذيك لاطا ال ovale اللي شفتوها في la vidéo، خديت جوج ديال les sachets ديال الشانتيي مع نص لتر ديال الحليب بارد. المهم هذيك القرعة ديال هذيك، pardon، هذيك البواطه ديال الشانتيي كدير معاها ربع كاس ديال الحليب. انا حيت درت جوج درت نص كاس ديال الحليب بارد. صافي وطلعت شانتيي ديالي. هنا خديت ثلاثة ديال دانون crémé، المهم اي دانون نتوما عندكم crémé ممكن ديروه. انا حتى في les vidéos القدام اللي تهبطوا في la chaîne عندي لتحت كاين تيراميسو كنزيد فيه حتى الفرماج. هنا ما كانش عندي، donc dépannيت غير بهذاك ديال دانون crémé. صافي خلطت كلشي مزيان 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 مزيان. هنا نوريكم بانه راه ديك الشانتيي ما كطيح ما حتى شي حاجه، راه vite fait، مع surtout الا كان الحليب بارد دغيا كطلع، زعما ما كتعطل ما والو. صافي هنا خديت هاد les boudoirs، هادو صراحة marque زوينة زوينة بزاف، زعما كنلقاها هي اللي كناخذ دائما. راه déjà في les vidéos القدامين ما غادي تلقاوني هي اللي كنستعملها. صافي حاولت نبدا باللاطه الكبيرة هي الاولى. ديك les boudoirs درتهم غطستهم في شوية ديال القهوه، القهوة ما تكونش سخونة بزاف، حيت une fois كتكون سخونة وكتخشيو ديك les boudoirs ديالكم كي ديك الساعات كيتحلوا. مهم تكون غير دافيه، ما تكونش سخونة بزاف، ما تكونش باردة عاوتاني. صافي حاولت انني نقاد هذاك الشيء كامل. الطبقة الاولى درت غير la moitié ديال la quantité اللي عندي ديال الشانتيي ديال la crème. انا ما كنحاول ما نديرش الطبقة ديال la crème تكون غليظه. تيراميسو كيعجبني هو la crème رقيقه، ما ماشي فهمتي، ماشي كتاخذوا بالمعلقه كتكوني كتاخدي غير la crème، لا. donc هنا حاولت ندير الطبقة الاولى رقيقه، ومن بعد غادي نكملوا الطبقة الثانية، غادي نكملوا بهذا ب les boudoirs اللي بقاو لنا. غير ها نتوما كيف ما كتشوفوا معايا، المرة الاولى درتهم طوالين والطبقة الثانية درتهم هكا في العرض، comme ça فاش كتجيو تقطعوا ما كيجيش جهة خاوية جهة عامرة. donc كتجي فهمتي الطريفات، les morceaux اللي كتحطوا كيكونوا باينين فيهم les boudoirs. صافي هنا حاولت نزيد la quantité الثانية اللي بقات ليا وسرحتها مزيان مزيان. حاولوا انكم تقدوها حتى بالمعلقه ولا غير بديك spatule ديالكم ولا شي حاجه، حاولوا انكم تقادوها. هنا. الا بغيتو المرة الجاية زعما نشارك معاكم شي تيراميسو ديال ال mangue، ديال الحامض، ديال ال fraise ولا شي حاجه، قولوا لي في les commentaires، غنجربوا معاكم، راهم كيجيو واعرين بزاف. صافي، هنا حاولت نسرح شوية بالمعلقه. après من حيت انا هذا تيراميسو حتى le lendemain، شنو درت له؟ لويتو في السلوفان، ما درتلوش الكاكاو ديالو من الفوق، لويتو في السلوفان وخشيتو في الثلاجه. صافي، هنا كنت فاش وريتكم في الاول ديال la vidéo، مشيت باش نتقدى داكشي ديال الشويه ديال العشاء. خديت saucisse ديال اللحم، خديت saucisse ديال ال fromage والدجاج كيجي زوين، خديت حتى كفيته ديال الدجاج هي اللي خديت منها بزايد، وخديت les cuisses de dinde. صراحة اول مرة كنجربهم، بنانين بزاف. عرفتي ديك الشرموله ديالهم، ما زدت الملحه، ما زدت الابزار، ما زدت والو، واعرين. صافي، حطيت كلشي في البانيو باش comme ça كيبقى باين قدام كل حاجة شنو العطريه اللي ديروا، شنو هي هادي، شنو كدير فيها، شنو ما كديريش فيها. هنا هادو les cuisses de dinde، عرفتي les morceaux، المشكل زعما البسيط ديالهم هو انه les morceaux كبارين بزاف، يعني انا حتى حطيتهم في البانيو وعاد بديت كنقطعهم شوية شوية هكا، جهد اللي يديروا ليا في شوية ديال الضو في ديك العويدات ديال الخشب. صافي، هنا دزت باش نقاد الكفيته ديال الدجاج، درت لها شوية ديال المليحه، شوية ديال الابزار، شوية ديال الفلفله حمراء والكمون bien sûr ما تنساوش. هنا كان عندي شوية ديال قزبر حبوب حتى هو، واللي زاد بنن هاد الكفسه هادي هي paprika fumée. عرفتي عطا ديك le goût ديال ال fumé رائع، الا لقيتوها غير خذوها، هي كتجي زوينة بزاف. هنا حاولت ندير quantité ديال المعدنوس محترمه، حيت راكم عارفين كيف كتبغي معدنوس. الا بغيتو ممكن تزيدوا فيها تبصيله، انا ما صراحة خليتها هكاك. هنا ما كانش تصورات ليا la partie ديال ديك la dinde، هذاك الطريفات ديال la dinde الاخرين كنت درت لهم مليحه، الابزار، شوية ديال الموطارد والمعدنوس والعطريه ديال الكاري، حتى هي كتجي بنينه بزاف. صافي، حاولت نقاد كلشي. هنا راه الضياف قربوا يوصلوا. صافي، رغبنا الزوج الكريم باش ينقي لنا بصيله، حيت راكم عارفين الشوا راه هو بصيله، بصيله مطيشه مشويين هما الاوالا. donc عطيتو هاد المهمة الصعبه، هو اللي بدا بها. اختي يبكي وانا ما نبكيش. صافي، هنا راه كان كيقطعهم السيور، comme ça نديروهم نيشان في الشوايه. و bien sûr ما نساوش درت une salade، salade ديال les pâtes. راكم عارفين الدراري الصغار وداك الشيء كيبغيو les pâtes. انا درت les pâtes غير هذوك الصغيورين، ما كنبغيش انا الشلاضات ديال les pâtes يكونوا فيها كبارين. donc هذوك الصغيورين اللي كنديروهم في شي حاجة جارية ديال الشربه ولا هما اللي درت. صافي، خديت هنا بواطه ديال ال maïs، خديت 3 ديال المعالق كبار ديال المايونيز. ممكن ديروا المايونيز زعما اللي ما عندوش، ممكن ديروها في ديال الدار، sinon تشريوها. صافي، شوية ديال المليحه، شوية ديال الابزار. راكم عارفيني انا مع surimi قصة عشق لا تنتهي، donc ضروري تا هو نزيدو في الشلاضه كتعجبني. هنا راه كنت déjà حتى هو الطون، غير ما تصورش في la vidéo. صافي، وقلت كلشي مزيان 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 باش تدخل ديك المايونيز، ديك المليحه وديك الابزار. وراكم عارفين الدراري، هذا هو احسن حاجة تقدري تحطيها لهم مع شي حاجة زعما اللي تشبعهم، هما les pâtes باردين ولا مع les sauces bolognaise ولا صوص بيضاء. المهم ما علينا. صافي، هنا زدت لهم شوية ديال المعدنوس. صافي، وخشيت ديك ال bol بحال هكاك في ال congélateur باش يشد راسو، حيت كنت déjà تعطلت باش نوجدها. وصافي، هنا déjà كان راجلي قطع البصيله. صافي، جبنا هاد الشويه ديال الضو. عرفتي هذه الشويه ديال الضو احسن حاجة تقدروا انكم تشريوها وتقدروا انكم تانفيستيو فيها، parce que ما كتصلحش غير الحريشات ولا الملاوي ولا les pancakes. انا اكثرية الوقت كنستعملها للشوا، اكثرية ديال الوقت. ما كان ماشي قليل فين كندير حريشات ولا les pancakes فيها. انا اكثرية كندير فيها شوية هكا كفيته وداك الشيء. ودابا هي حيت زعما كاينين الضياف بزاف، داكشي علاش ما قديتش انني نحطها في الطبله. اما انا فاش كنكون مثلا عندي غير طبيله وحده، راه كنحطها نيشان في الطبله، وداكشي كيتشوى فوق الطبلة وحنا جالسين معاه، واللي بغى شي حاجة كيهزها. صغيرة مطيوره، ما كتحطيها ما كتاخذش بلاصة في الطبيله. صافي، نتوما كيفاش كتشوفوا، راه هنا راه عرفتي البصله كي كترجعها ما تهزوهاش كاع الهم، ساعة ساعة حركوا لها. هنا راجلي كان كيدير مليحة ولا بزار. صافي، وانا كنت كنخلط. راكم عارفين البصله هي اكثر حاجة. كتاخذ الوقت في الطياب، donc بدينا بها هي الاولى على ما كانوا قربوا الناس يجيو وصافي بقينا خليها هي. شوف راه كتسخن، كطيب مزيان وحاول كتبرد غير واحد دقيقة ولا دقيقة ونص بحال هكا، وعاوتاني كتبدا تسخن. يعني حتى في الطياب ديال داكشي فاش كنكونوا حاطيها فوق الطبلة وكنشوي كفيته ولا كنشوي la dinde فوق منها، راها كنقص منها حد زعما في النص ديالها وكتبقى هي كطيب وحنا كناكلو. صافي هنا صافي نضنا باش نصوبو، باش نبداو زعما نشويو نيشان. هذوك القطيبات ديال الخشب انا اكثرية كنخدم بهم، راه كان زعما كنستعملهم ونعاود، اكثرية هما اللي كندير. صافي هنا اختي ناضو الرجال، صافي قالك لا عطينا نتعشاو، ناضو خصنا نخرجوا خصنا نديرو راكم عارفين الرجال خصو يتعشى باش يخرجوا. صافي هنا déjà بدينا بهذا ب les cuisses de dinde وبالدجاج حتى هوايا. غير انا كنت في الاول باغا نحط لاطا كبيرة وندير هكا زعما شوية شوية من الحاجة، ساعة قالك لا، قالك غادي يبرد، donc زعما ندور الطبلة الناس يجلسوا، après à chaque fois زعما ندي كفيته، ندي saucisses باش ياكلوا داكشي سخون. وصراحة الله كانت احسن حاجة، comme ça كلشي كلا داكشي سخون. صافي هنا باش نتعاونوا، من حيت كان باقي السوسيس هو باقي ما باقي زعما ما طاب، وكفيته تبارك الله كانت بزايد خصها طيب، donc حاولنا نديرو كلشي في الفران. هنا كيف ما كتشوفوا درت ديك la salade في ال bol الكبير، واللي بغى يحط في الطبسيل ديالو. وهنا صافي راه كيقاد راجلي باش يدخل لاطا الفران. درنا فيها السوسيس ودرنا فيها كفيته. صافي هنا قدينا هادشي هذا باش يدخل الفران هو الاول، comme ça باش كيطيب كلشي في دقه واحدة، حتى شي حاجة ما كتعطل، لا dinde لا les زعما saucisses لا كفيته، حتى شي حاجة ما كتعطل، شي في الشوايه وشي في الفران. هذا شوية les cuisses de dinde شوية كيتعطلوا، pardon، شوية كيتعطلوا، mais sinon شي الاخر راكم عارفين كفيته ديال الدجاج دغيا زعما كطيب، والسوسيس حتى هوايا. صافي هنا درنا اللاطه شوية ديال زويته، راجلي كيحاول زعما يسربي، راه هو والضياف باغيين يخرجوا. صافي عرفتي احسن حاجة هما هاد الاجواء هادو، عرفتي كلشي وقف في الكوزينه، شي كينقب، شي كيسرق كفيته وكيهرب، الدراري شي كل واحد شنو كيدير، اللي كيزعرطوا اللي كيغوتوا. احسن حاجه، احسن اجواء هما هادو. كنت كنتمنى بابا يكون معايا، الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار، mais هذا هو المكتب، ما عندنا ما نديرو. المهم فرحت بزاف بزاف بزاف، دوزو معايا ال week-end، دوزو معايا احسن week-end في حياتي دوزوه معايا. صافي هنا راه حنا واقفين، شي كيتقب الصوص، شي كيقلب الكفتة، شي كينقب الكفتة وكيطيح في الارض، شي مراتو كتغوت عليه كتقول علاش كطيح في الارض، شي ما هوش هنا، شي بغى غير شي غير يديه يتقب الصوصيص. المهم كل واحد شنو باغي يدير. انا هادو هما الاجواء اللي كتعجبني، الحمد لله والشكر لله، الله يدومها محبة. اللي عنده ناس عزازين عليه واللي عنده عائلته الله يخليهم له يا ربي يا ربي، ويخلي لكم زعما كاع الناس اللي عزازين عليكم، الله يخليهم لكم يا ربي. صافي هنا راني صافي الكفيت راه قربات الطيب، الصوصيص حتى هو خليناه هو التالي باش نديروه مع مطيشه. هنا هادو les cuisses de dinde هما اللي تعطلوا شي شوية حيت سبقنا بال brochette الاخر، وهادو هما اللي تعطلوا شي شويه، mais sinon زعما راه كلشي كان هو هذاك. صافي هنا ديك البصيله اللي شوينا حطيتها هي الاولى في ديك الطبيصيل، après حطينا فوق منها هاد الكفيته هادي. déjà انا كانوا عندي جوج طبيلات، donc الطبلة الاولى راكم عارفين كيكونوا فيها الناس الكبار، والطبله الاخرى الدراري الصغار واللي واقفين بحال هكا زعما جلسوا في الطبلة الاخرى. صافي هنا باش ما حيت كانوا باقيين كياكلوا كفيته، donc شنو حاولنا نديرو؟ نخشيو les brochettes وهذا نخشيوهم في الفران، comme ça يبقاو سخانين شي شويه، راكم عارفين باش ما يتنكلوش داكشي بارد. صافي après هنايا ضروري كما قلت لكم بصيله ومطيشه ما كاينش بحالهم مع في الشوا. donc مطيشه عرفتي كي كتجي في هاد الشويه هادي رائعه. déjà قطعناها شوية ديال المليحه، شوية ديال الابزار، وخليناهم يتشواو ساعة ساعه. انا كنجي كنقلبهم، mais الحمد لله كلشي داز مزيان مزيان. انا حاولت نشارك معكم الليلة الاولى، صورت ال week-end، صورت كاع les détails اللي درت. الا بغيتو نشاركو معكم قولوا لي في les commentaires. donc كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، واللي ما اشتركش في القناة يشترك باش يوصلكم كاع الجديد. شكرا بزاف، مع السلامه.